Hola, buenas tardes. J'espère que tout le monde va bien. Anna, ça va, alhamdoulilah. Bienvenue sur ma chaîne Beauty with Rosie. Il a malakomش abonné. Abonnez-vous sur ma chaîne, likez et partagez. اليوم جيت avec une nouvelle vidéo, un nouveau sujet. اليوم غادي نهضر لكم على le nettoyage de peau. Voilà. اليوم غادي نجي غادي نبارطاجي معكم لو نيتواياج اللي انا نديره بيرسونيلمون. بون انتر بارونتيز شيريت انا لابو تاعي نورمال داكوغ. بون دو توت فاصون الا كانت عندك لابو نورمال ولا غراس ولا سيش توجور قبل ما تبغوا ديروا نيتواياج دو بو تاعكم في لا ميزون يليق لابو تاعكم تكون نقيه. ستادير الا تكونوا دايرين ماكياج ولا منا تمسحوه بان ديماكيون. انا بيرسونيلمون نوتيليزي هذا فينوس صنع بلادي. تمسحوه بلي كوطون ديسك هادو، تمسحوا غايه باسكو دي فوا ميم هكا تغسلوا وجهكم بالصابون بصح دي فوا كاع كيما هكا يبقى، دونك يليق تمسحوه غايه. كيما قلت لكم انا نستعمل هذا تاع الميل دو شي بيوفا. ستاني هيدراتون ريش اون فيتامين بي اي او. بون عندهم بزاف، عندهم تاع الشاربون، عندهم تاع الالوي فيرا، عندهم بزاف شابين هادو لي صابون تاع بيوفا. après انا نستعمل هذا لابروس تاع فوريفر وديروا ان جيل نيتوايون. انا ندير هذا تاع ابو سعد. فوالا تنقوا غايه الفيزاج تاعكم تاع فريمون غايه. ابري مين تكملوا هاد ليطاب تدو ان بول ولا جو سي با كوا، تغلوا الماء باسكو يليق توجور يليق لي بور يكونوا محلولين. دونك تدو كاسرونه تاع ماء ولا جو سي با، تغلوها تكبوها في ان بول ولا تخلوها في الكاسرول ولا وتما كيما تبغوا كل واحد كي يبغي يدير. تبغوا تدو ان سيترون وتقسموا هذيك لا سيترون اون رونديل وديروه في الماء، وسينو ديروا النعناع دي في هكا تاع النعناع في الماء اللي ديروا به البخار باه يطلع لكم في الاخر. بون بين تحطوا راسكم على كيسموا على كاسرونه ولا وديروا اون سيرفييت وتقعدوا 10 مينوت جوسكا ربع ساعه كاع. بون بصح باينه ما غاديش تقعدوا تحطوا ريصانكم ربع ساعه ولا 20 مينوت كاع باسكو بزاف. ماكسيموم 10 مينوت. اون فوا كو سي بون جور تحسوا وشكم هكا متندي جور هذوك لي بور تاعكم تاع لو فيزاج يكونوا محلوا غايه، تقلعوا لي بوين نوار. انا بيرسونيلمون ما عنديش لي بوين نوار بزاف مي كوميم نقلع. تقلعوا بهذا هذا الا ما كديريش ربي سموه نتير كوميدا. فوالا جور كيما هاك و ما بين جور هنايا عند النيف تديروا غايه باسكو شوف تاعي هكا ما تديروا لي براش تاع هذوك تاع ميم ولا جو سي با كوا بصح ما كانش لي يقلع لي بوين نوار غايه كيما هذا. بون بعد ما تكونوا قلعتوا لي بوين نوار غايه كل واحد وين عنده. انا عندي غير حدا لازون تاع نيفي وعندي غير شويه ما عنديش بزاف. ابري ديروا ان ماسك اكسفوليون. انا ندير هذا تاع لوريال. بون هذا لو ماسك ليسون
بصح كاين خو كيما هاك بالارجي بور توجور تاع لوريال شوا هو اكسفوليو انا كمل جو يجي كيما هاكا خو فوالا وشوفوا جوغ ما بين شاك ايتاب يليق توجور وشكم يكون نادي جوغ مين ندوه بما دافي نابليكي بانسو كيما هاكا بون اون فوا كو ديروه تخلوه كالكو مينوت وما ديروش جيت لازون تاع العينين وكاع منا باسكو يحرك شويه اون فوا كو درتوه سي بون تغسلوه وشكم بالماء دافي وكاع منا ابري سا ديروا ان ماسك ديتوكس هذا ينقي سوبر بيان امنوش عقلكم هذا تاع لوريال توجور ها فوالا كيجي من الداخل قريب يكمل لي فوالا une fois que c'est bon c'est fini راكم نقيتوا وشكم وكاع عملنا une fois que tout est bien ديروا هذا اودغوز هذا تاع بوسات جوغ هذا باه تبلعوا لي بور تاعكم ترشوا على وجهكم فوالا و une fois c'est fini نروحوا ليطاب تاع الهيدراتاسيون كاين يا هادي انا نستعمل هادي تاع نيفيا سوفت فوالا ou sinon ندير l'huile de جونسون l'huile de جونسون شيرات لي عندها une peau grasse c'est pas la peine ديرها à éviter يعني نهضر اللي عندها بو سنسيبل ولا عندها بو سيش ولا عندها بو نورمال تاني عندها بو غراس ا ايفيتي باسكو ينشف كونترير يزيد فوالا ونعاودو نروحو قاعد شوف قبل ما نروح للهيدراتاسيون تاع شويه و ابري فيني مع لو فيزاج وكاع منا بيان سور ما ننسوش لي ليفر تاعنا انا ندير هادي تاع سنوناس فازلين بارفومي ا ليفر فوالا هاكي تجي من الداخل ريحتها شابه بزاف فوالا وسينو ندير هذا فوالا لي في هذه هي ما روتين فوالا لي في لحقنا لا فان دو لا فيديو افون ما نروح نسيت باه نقول لكم حاجه après avoir من ديروا la crème hydratante في visage hydrate bien votre visage انايا دي فوا نديرها ندي هذه لا بروس تاعي شاوا ندي هذا الكوتي هذا لو كوتي ندير هذا لولويل نابليكي في وجهي وندير لا بروس جور كوم ماساج بور لو فيزاج جور سي بيان شغلي ماشي كوم الدوره الدمويه تاع votre visage voilà c'est tout pour aujourd'hui إلا عجبتكم لا فيديو شيرات لايك بارطاج و abonne si c'est pas fait ou à la prochaine adios